القسمة لالا، ما الخدمة القسمة لالا، يمشي عليا غادي الهم هذا. واحد من اللي يقوم وهو يجاهد حتى كان جا ياخو في حقه يا معلم. جيعان انا، لازمني فطير بيه باش يفرشكني ويرجعني في الفورمة. الكلب مش لهنا، ملا راحة من وجهه، ملا راحة غلب عليا يا ربي، كان شد كان شد. لا راحة. بابا يا بابا على البنة، ما بنكم ما بنكم ما بنكم، ما باش يفككم مني حد، ما يفككم مني حد باش يموت بالشر. البرجولية انتي مذخم يا ابو حميد وديما فرح بروحك. الزويز هذوما معاهم وحيدة كوكا يمشي قبلاني اركش واركش وتدفي واني جايكم باش علي. قدوش كريم هالراجل، عارف اموري ما جايش، شنو يخدمنا لينا عمك الزين يا خالي يا غالي. عرف قعدت في قلبي كفازة تاع همبرجر والله راجل. الحمد لله الحمد لله، عبدت راسها قد بعد المكتب. يلدي زايد يكون عندك خال كيما خالي ولا لوح والله. ايه ملا بنا فيها يا ربي فضلك يا خالي يا حنين، ربي يوكلك من ثمار الجنة. كسكروت جنين كله فيتامين. شاهد، قلت لك شاهد شاهد. عليه يا خالي شو عملت؟ وتسأل علاش؟ انت اللي كليتو الكسكروت؟ اي والله ملا بنا فيه خالي. شو كيقول لي ملا بنا؟ علاش تاكل فيه؟ ماك تعرف اللي انا تعديت ازمة صعيبة. ازمة؟ شو كامريكا ازمة؟ ازمة شنو؟ السبعة بتاع البهايم اللي جايبها سبعة معدل يا مسطك يا بيه، وتزيد تهزلي الفطور حطيت فيه ريت كبدي وانا تشهى فيه من الصباح. والله العظيم قاتلك اليوم. اليوم يا انا يا انت نمشي للحبس، انا اليوم يا انت الحكاية دي مش هفضها معاك، انا انت مش تشافلي شعري وترزيني في عمري وانا لا عاد خالي يا انا يا انت يا انا يا انت يجاني لهنا يجاني.